السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد غادي نشارك معكم. في هذا الفيديو اللي درته قصير غادي نشارك معكم غير واحد الوصفة ديال النودلز اولا الفيديوز، كيجيو زوينين وغزالين بهذه الطريقة هذه. انا هنا غادي نصايبهم معكم بالدجاج، تقدروا تصايبوهم بالحوت، بالكروفيت، باش ما بغيتو، الحوت اللي كان عندكم، اولا الدجاج تصايبوهم غير بالدجاج. انا هنايا كنت مقطعه الصراحة الدجاج مع الصباح ومرقده، كنت غادي نصايب به شاورما، وساعة ما عقب دورت ال plan وقلت غادي نصايب الفيديوز، هي فين درتهم به. ونفس الترقيده تقريبا، راه نفس العطريه هكا كيجيو زوينين. هنايا كناخذ الخضرة، خيزو، القرعة خضراء، الفلفله، وديك البصله الخضاريه. هذيك البصله الخضاريه تقدروا ديروا العادية اللي بغيتو، المهم القرعة كتجي زوينة، القرعة وخيزو هادو ضروري، والفلفله والشامبينيون كذلك مقطع غادي نضيفو من بعد. كنضيف الخضرة هنايا كيف ما كتشوفوا، تقدروا تقطعوها باش كيف ما بغيتو. انا قطعتها هكا غير بقيت كنجر فيها، كتجي زوينة بهذا الشكل هذا، كتجي غزاله بحال كيف ما كناكلوها عند في المطاعم الصينية، بحال هكا تكون الخضرة مقطعه. وهادو هما النودلز اللي غادي نصايب معكم اليوم، اولا هاد الشعرية هاد ديال الشينوا، صراحة كتجي زوينة وكناخذها من ليدل. البنات خذوها من ليدل، راه كدير 1 يورو ولا 9، المهم 99 سنتيم هي هذيك 1 يورو. كيجيو فيها كل وحده كيجيو فيها جوج، تقدري طيبي وحده، تقدري تقطعي طيبي غير النص، تقدري، المهم انت والقياس ديالك. هنايا انا درت جوج، يعني جوج راه فيهم، راكم شفتوا القياس. هنا كنضيفها في الماء سخون، الماء سخون ما كنخليهاش طيب نهائيا، تقدروا طيبوا الماء وتخويو عليها. مثلا كانت عندكم غير كمية قليله حطوها هي مثلا في واحد الزلافه ولا واحد ال moule هكا، واحد الكاميله ولا شي حاجة، وطيبوا الماء وخوي عليها مباشرة، صافي هكا بحال كيف مثلا نديروا الشعرية الصينية. انا هنايا درت الماء طاب في هاد الكاميله هادي، في الكاميله وحطيتها وبقيت غير هكا غير غمستها كاملة في الماء، حيت كانت عندي شوية الكمية كبيرة. مباشرة صافي، راه ما كنخلي لا تطبخ لا حتى شي حاجة، هنا بالزربه، حيت لا طابت كتعجن ما كتبقاش هي هذيك. قلت لكم راه دغيا كطيب هي اصلا، تقريبا واش مطيبينها ولا شي حاجة، غير حطيتها في داك الماء سخون وصافي، راه ما بقيتش مشعله عليها البوطه. وهنايا كنوريكم البوطه ضروري تكون مجهده، راني كيف ما شفتوا ضروري المقله منين نبغيو نحطوها تكون البوطه مجهده، البوطه ديال الغاز ولا اللي كان، المهم تكون العافية مجهده مزيان. وحطيت هذيك الخضيره، غادي نزيد عليها الدجاج اللي قلت لكم كنت مقطعاه مكعبات. هو من الاحسن كنقطعوه هكا تا شرائط هكا طولي، بشكل طولي، ولكن انا كنت ناوية نديرو شاورما وداكشي علاش، المهم ماشي مشكل. هنايا كنضيف الدجاج على داك الشامبينيون، البصله الخضريه، الفلفله، القرعة، خيزو، المهم داكشي كامل. تقدروا تزيدوا عاد الا بغيتو les choux ولا اللي بغيتو حتى هو تيجي زوين. وهنايا كندير زيت الزيتون ضروري، وهاد حاولوا شوية، المهم واحد نص كاس هكاك ولا جاي نص كاس نتوما، حيت هي ما كتكونش فيها الصلصه، كيكون فيها غير هكا الخضرة صافي. ايوا غادي نخليها البنات هكا كطيب، من قبيلة وانا كنهضر، غتخليوها كطيب تكون على عافية مجهده مجهده كيف ما قلت لكم البنات، ضروري النار تكون مرتفعة باش ديك الخضرة ما تطلقش ديك الماء بزاف، دغيا تدبال. حنا بغينا الخضرة غير تدبال وتبقى هكا شاده داك اللون ديالها وما تفقدش داك الشكل ديالها، فهمتوا كيفاش؟ يعني بحال كيف ما كناكلوا على برا، راهم كيجيو زوينين كيعشقوهم الكبار والصغار. صافي انا غنستمر بهاد الطريقة هذه حتى طيب لي الخضرة، وديك الساعة من بعد غادي نضيف شوية العطريه، حيت هذاك الدجاج اللي كنت مرقده ديك العطريه اللي فيه غتكفي غير الدجاج. مني درت دابا الخضرة غادي نزيد هكا شوية شوية. ما ديروش فيها مطيشه محكوكه ولا مطيشه ديال العلبة نهائيا، ما كدارش فيها الصلصه، غير العطريه مليحة، شوية بزار، شوية خرقوم، سكنجبير. انا كنفضل ندير واحد شوية خرقوم هكا، ولكن راه ما كيجيش داك اللون صفر صفر بزاف ولا شي حاجة، كتجي زوينة هي هذيك. وهنا البنات باش كنت غادي نشارك معكم واحد العطريه كنت جبتها حتى هي، زوينة، كيحطوها مرة مرة هنا في اسبانيا ومفيدة وكتجينا زوينة، تقدر ديريها في القطبان، في الكبده، في شحال من حاجة. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نشاركها معكم اولا ندير لها فيديو بوحدها، راها زوينة كتحتاجوها ضروري. انا ضفت منها هنايا عاودت حتى هنا شوية وصافي. هنايا راه قلت لكم كنبقى نحرك على ديك العافية اللي كتكون مجهده باش الخضرة ما تدبالش وما تطلقش لي الماء اكثر. هذيك شوية الصلصه اللي طلقات راه غادي تشربها دابا حيت النار مجهده. وصافي. المهم راه كتجي واحد الشهيوه غزاله، ما شهيتكم فيها، كتجي زوينة وكلشي كيبغيها الكبار والصغار، وقلت لكم هي احسن من سباغيتي. هنا راه وجدت دغيا، راه خفا زربان كتوجد. راه غير قلت لكم هذيك النودلز كنخوي عليها غير الماء طايب وهكا كنحركها باش تغمس كلها في الماء. صفيتها قبيلة، راه دغيا صفيتها وصافي. هنايا ما غتكفانيش هذيك المقله، ما غاديش تكفاني، غادي نقلب ندير في هذيك الطنجره هذيك، حيت هي في المقله كتجي احسن، ولكن ما غاديش تكفاني، فقلت غندير هاد الطريقة باش هكا تكفاني. درت شوية لتحت التفريشه وشوية من الفوق، فهمتوا؟ حيت عندي الكمية كثيرة باش هكا نعرف كيفاش نحركها ونخلطها مزيان. وصافي هنايا الشكل النهائي يا اختي، كتجي غزاله كتحمق. انا راه شحال ما درتها، عرفتو راه قبل رمضان بشحال من ايامات راس العام ما درتها. كتجي زوينة هكا بالخضره، والوليدات اللي ما كيبغيوش ياكلوا لكم الخضرة بهذه الطريقة هذه راهم كياكلوا الخضرة، كتجي زوينة الصراحة الله. شوفوا القريعه كتبقى محافظة على داك اللون ديالها. الفلفله خيزو كذلك، الا عندكم الفلفله صفراء تقدروا ديروها. المهم انا كنفضل ندير غير الفلفله حمراء، ما نديرش الخضراء، الخضراء كتدبل دغيا وفيها الماء بزاف. غير هكا فلفله حمراء خيزو قريعه شامبينيون الا كنتو كتبغيوه. وبهذه الطريقة هذه بالصحة والراحة. هنا غادي يسالي الفيديو، وما تساونيش من les likes، ونتلاقاو في فيديو قادم. بسلامه.